هذه الفقرة من هذا البرنامج وهذه الحلقة المباركة. والآن معانا مريم ناصر بنت بلقاس محافظة الدقهلية. مرحب بيكي مريم. أهلا بحضرتك. شرفتينا ونورتينا، ربنا يبارك فيكي يا رب وفي والديكي. مريم، يعني انت معروفة بالإنشاد والابتهالات. عايزينك تسمعي وتمتعي السادة المشاهدين كده بابتهال جميل. ربنا صلى وسلم والملائكة الكرام ودعانا كي نصلي على النبي بدر التمام. ربنا صلى وسلم والملائكة الكرام ودعانا كي نصلي على النبي بدر التمام. يا حبيبي يا محمد يا مظلل بالغمام. يا حبيبي يا محمد يا مظلل بالغمام. جئت نورا للبرايا وأمانا وسلام. جئت نورا للبرايا وأمانا وسلام وأمانا وسلام. عالثرى خطوك معلم وعلى الغار الحمام. قد بنى العش والترجم دون لفظ أو كلام. إن لله جنودا دون رمح أو لجام. فاحفظوا النور ليعلو كلما شد الظلام. فاحفظوا النور ليعلو كلما شد الظلام كلما شد الظلام. الله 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 الله، صوتك دافئ ما شاء الله، صوتك دافئ وهادي ويعني فعلا يرسل السلام. أسأل الله جل وعلا أن يرزقك كده إن شاء الله الإنشاد أمام قبر النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم آمين.